سلفتي بتقولي حرام عليكي يا مقرفه، بوظت اللحمه. ايه اللي انت بتعمليه ده؟ قلت لها ايه اللي خلاني بوظت اللحمه بس؟ قالت لو في حد بيحط اللحمه كده في ميه بارده على النار من غير ما تتسلق الاول. قلت لها ايه تتسلق الاول؟ قالت لي اقصد يعني تتشوح الاول. قلت لها مين اللي قال انا مش مشوحه؟ قالت لي امال ايه اللي انت عملتيه ده؟ حطيتيها في الميه ساعه على النار. قلت لها علشان تطلع الريم بتاعها ده. انا لو شوحت اللحمه الريم ده هيروح فين؟ قالت لي بيطلع على وش الشوربه وبنشيله وبعد كده بقى بنكمل طبخها عادي. قلت لها وتبقى الشوربه هي اللي طلع عليها الريم؟ قالت لي اه. قلت لها لا طبعا، انت لو شميتي ريحه الميه دي هتقرفي جدا، هتقرفي جدا جدا. وكمان بعد ما شلت الريم الاول وسبتها تكمل بتطلع ريم تاني اهو، وديكي شايفه كل حاجه بعينيكي وسبتك تتفرجي براحتك. يبقى اجي بعد كده اشرب الشوربه بتاعتها ازاي؟ ما هقدرش طبعا. الطريقه الصح علشان اللحمه تبقى نظيفه والشوربه بتاعتها حلوه ان انت بتحطيها تتسلق كده تطلع الريم بتاعها كله. بعد كده بتاخديها بقى تغسليها كويس وتشوحيها بقى بمعلقه السمنه البلدي بتاعتك، ورق اللوري والحبهان والمستكه